السلام عليكم الاخوان، بخير، لاباس عليكم؟ Alors درت واحد الفيديو، بصراحة ما عرفتش انا تيوقع لي هادشي في تيك توك. درت فيديو كنت كندوي على ال champ. الاغلبية متفق، بزاف الناس قال لك فعلا خاص ال champ يدار من الظهر، ومهم من الظهر اللي هو الاختلاف، يعني الجهة اللي كتكون عند الحيط. ولكن كاين بعض شي ناس ما عجبتهمش، ما دخلتش ليهم دماغهم، شغلهم هذاك. انا كنقول لك تدير اللي عجبك. المهم دابا في هذا الفيديو بغينا نرد على هذا السيد. كنا كنهضروا على ال nouveau bois وال Stratidécor. المهم انا قلت لهم بان راه ال nouveau bois هو نوع وال Stratidécor نوع. هذا السيد قال لك اسيدي نصحح لك المعلومات، Strati هو ال nouveau bois وال Strati تختلف على حسب ال pression والنوع. المهم دخلني شوية في التكنيك، ماشي موضوعنا هذا. حنا كنهضروا ال nouveau bois بوحدو و Stratidécor بوحدو، وكاين Strati bois بوحدو. انا غادي نوريكم، هانت هذا هو ال nouveau bois، هاو شتيه. الا جمعنا هادو بثلاثة غيعطيونا واحد الشوفه تقريبا بحال بحال، ها شتيهم بحال بحال، ولكن لا، هذا nouveau bois، هذا هو ال nouveau bois، هذا هو الاول اللي خرج، هذا هو الاول اللي خارج. ما كان لا latte لا مولاي بويه، كان غير ال contreplaqué اللي معروف ديال 15 ديال 4 وزيد وزيد ديال la ciment هو اللي كان. وهذا هانت هذا هو ال nouveau bois، شوف مزيان ها. من بعدو خرج هذا Strati bois اللي هو بحالو، ولكن هنا فيه ال placage كيتسمى Strati bois. من بعدو خرج هذا Stratidécor، هذا Stratidécor، ها هو كلهم بحال بحال من هنا شتيه Stratidécor. Bien sûr هذا فيه اللوان، وهذا اللي فيه ال placage ما كانش فيه بزاف، كان فيه هذا la comé، وكان فيه l'acajou، وكان فيه ال roco، يمكن l'hêtre هو اللي كان. هادو هما اللي كانوا واحد الوقت. هادشي كنقول لك واحد الوقت، لا اما كنخدموا بهذا وفيه l'épaisseur مختلف، ماشي موضوعنا، كنهضروا غير على la matière. Donc nouveau bois نوع، و Stratidécor نوع، و Strati bois نوع، لدرجة ان كل حاجة هنا بثمن. وهذا رخيص، هذا ما غاليش، الورقة ديالو رخيصة، هذا غلا منه شوية زايد عليه، وهذا زايد عليهم كاملين. ما عرفتش انا كتقول لي نصحح لك المعلومات، donc ديتو والله ما عرفتش. حنا هادشي اللي تنعرفو، هادشي ديال la fiche technique هذيك هضره اخرى. هادشي ديال la fiche technique ديال la pression ديال ال colle وديال l'aggloméré وديال antibactérien وهذاك التخربيق كامل، هذيك هضره اخرى لوحة على جنب. كنهضروا على هذه القضية، Strati bois بوحدو، Stratidécor بوحدو، وال nouveau bois بوحدو. صافي مابقاش تخلط وعندك ما تصحح لي خويا. شكرا مع كامل احتراماتي. انا هادشي اللي تنعرف، وهادشي هو اللي متداول، وهادشي اللي علمونا الناس اللي خدمنا معاهم ديال سنين، هادشي هو اللي كاين في السوق. شي حاجة اخرى غادي تجبدها انت الله اعلم، انا ما عرفتش، انا ما فهمتش هاد الناس ديال تيك توك والله ما عرفتش انا منين كتجبدوا. المهم ما عرفتش والله ما فهمت. والمعلميه الحريفيه الله يرحم لكم الوالدين، واش هادشي اللي قلت واش بصح ولا ماشي بصح؟ انا هادشي اللي كنعرف انا ال nouveau bois هو هذا، ما فيه والو، هذا هو ال nouveau bois. كنعرف هذا كيتسمى Strati bois، فيه ال placage، هذا قابل انك دير له ال vernis. وهذا Stratidécor نفس الشكل اللي شفتيهم من هنايا، الا شفتيهم من هنا نفس الشكل، la base ديالهم باش مخدومين بحال بحال، غير هذا ما فيه والو brut عادي ما فيه والو. هذا فيه ال placage، هذا ال placage اللي كاين هنا à comé، هذا فيه ال placage، هذا فيه الميلامين صافي. وهذا الميلامين كيمكننا نبدلوه، نديرو احمر نديرو زرق على حساب، راه عارفين راه كاين في Stratidécor كاينين اللوان. وهادشي اللي كاين. شي حاجة اخرى من غير هادشي الله اعلم. معلميه الله يرحم الوالدين، واش هادشي هو اللي كاين ولا كاينه شي حاجة اخرى؟ انا والله ما بقيت فاهم والو مع هاد الناس ديال تيك توك. لا اله الا الله محمد رسول الله. نزيدكم واحد القضية، كتقول لي مثلا علاش غادي نديرو ال chant من الظهر؟ شوف نقول لك واحد القضيه، والله العظيم كون كنتو كتخدموا مع les architectes، شتي البلايص اللي تتقول انت ما تيبانوش، هذوك البلايص هما اللي غادي يوقفك عليهم l'architecte. البلايص اللي ما تيبانوش هو اللي غيوقفك عليهم. Alors ال chant من ورا الصندوق ديال الكوزينة ولا بلاكار ولا هادي، كاينه واحد الحاجة سميتها l'humidité. هذيك l'humidité ملي كتكون هي راه في الاخر ديالها هي ما ولا la vapeur، داكشي ديال الطياب، البخار وهداك الشيء. هذاك الشيء فين تيمشي؟ راه الا اي حاجة لقات انه t'absorber، تشربو، غادي يشربوا. اول حاجة غادي تشربوا هو هذاك الحرف ديال، soit كان عندنا MDF، soit كان عندنا Stratidecor، غادي يشربوا. بغض النظر على الماء، الا كان شي تسرب ديال الماء وجا وداز من هذيك البلاصة ورا الظهر ديال الصندوق اللي ما فيه ال chant، اكيد غادي يشربوا، واليوم غدا اليوم غدا غادي يتنفخ. Donc هادشي علاش كيدار ليه ال chant. ولو كان ما كانش خاص ال chant يكون تما، ما كانتش الالفيك ديرو و Intercuisine ودوك الشركات الكبار العالميين اللي كيصايبوا les caissons ديال الكوزينات ما كانوش يديروه، حيت غادي يوفروا تما الملايين ديال الفلوس، حيت كتصايب صنادق. هاد الشركات كيصايبوا الصنادق بكثره، donc غادي يوفروا فلوس لان يوفروا الوقت وغادي يوفروا la matière، فهمتي؟ donc ضروري. وانا كنقول لك ديروا ما ديروش، شغلك هذاك. انا كنقول لك باش تفهم. اما لو بغيتيش ديرو وانت كتقتنع بانك ما ديروش، ما ديروش، صافي، السلام عليكم. المهم باش ما نطولش وراني طولت. السلام عليكم الاخوان. لا غير كنتناقشوا دابا، حنا غير كنتناقشوا وهادشي اللي كاين، صافي. ولا عندك شي فكرة وبغيتي ترسخها في دماغك هي اللي كاينه، نقول لك بصحتك، هذا ما كان. Donc السلام عليكم، ونتمنى من الحريفيه بكل روح رياضية يقولوا لنا فعلا واش هادشي كاين ولا ما كاينش. والسلام عليكم ورحمة الله وتحياتي للجميع.